طول ما انتي راشقة عينيكي في حياة غيرك هتلاقي نفسك ضايعة ولايصة مش عارفة توصلي الحل. لكن طول ما انتي حامدة ربنا علي في ايدك واللي معاكي وبتقولي انا ست الستات وجامدة في كل الاحوال هتلاقي نفسك ربنا عطاكي الزيادة والزيادة كمان. عايزة بقى قبل ما اقول لكم اي كلام صلوا على الحبيب عشان قلبكم يطيب يا بنات. صلوا على الحبيب عشان قلبكم يبقى كله خير وامان. اللهم صل عليك يا نبي. وعايزاكم كمان تحطوا لي كومنتات جميلة زيكم ولايكات وحاجات من العيار التقيل. النهاردة فيديو 100 جنيه، وزي ما احنا متفقين لو قرشنا ضايع على كرشنا يبقى ضاع والسلام امان. لكن لو حاولنا نظبطها ونوفرها على قد الامكانيات هتلاقي الدنيا ماشية يا سلام يا سلام. النهاردة بال100 جنيه حاولت ادبرها على قد الامكانيات. فيديو يعتبر آخر الشهر للناس اللي حالتها المادية مش أحسن حال. طبعا احنا الحمد لله على كل حال. فيديو 100 جنيه هنعمل بيه فطار وغدا وعشاء. طيب يا بنات يلا بينا ندخل في المضمون. طيب النهارده انا كنت عامله فول تدميس معاكم في القناه، وللناس اللي حضرت معايا فيديو ال70 جنيه انا كنت جايبه ربع تاني عشان لما يخلص اللي عندي هبتدي اعمل الجديد. وقد كان عملته يا بنات وطلعته وعملته زي طريقه حبايبي ان شاء الله باذن الله هشاركها معاكم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. المهم طلعت الطبق زي ما انتم شايفين كده وسبته يفك مع حاله، وطماطمايه واحده وبصلايه واحده وفلفلايه واحده وحزمه جرجيريه. دول بصراحه كانوا موجودين عندي في التلاجة. طب لو واحده ما عملتش فول ما عندهاش فول في التلاجة تعمل ايه؟ تنزل بقى زي الشطورة ب10 جنيه بس يا كتكوتة، 10 جنيه بس. تجيبي ب5 جنيه فول بس من العربية. من العربية مش من المحل، لان المحل بيديكي بق لكن العربية بتديكي حبة يملوا العين شوية. تمام. وانتي بقى بتشتري تقولي له توصى يا عم الحاج. والبصلايه والطماطمايه والفلفلايه لو مش موجودين عندك في التلاجة ب5 جنيه التانية روشي على نفسك. جيبي طماطمايه واحده وبصلايه واحده وفلفلايه واحده وليمونيه واحده وحزمه جرجير. في حد يا ام ياسين بيبيع بالواحده؟ اقسم بالله فيه. وانا شفته بعينيا لقيت الناس بتنقي وبتاخد بالواحده وبتقول له انا عايزه دول، يقول لها هاتي 5 هاتي 6 هاتي 7 هاتي 2 هاتي 1 زي ما هو عايز. وانتي كمان فصلي معاه. تمام يا قطقوطه. طيب انا عملته وحطيته بقى عشان الكميه تزيد معانا شويه، حطيت بقى حبه زيت وفلفلايه والبصلايه والطماطميه كده زي ما انتم شايفين وكمولك بقى وحبه ملحك وظبطيه الكلام التمام. بس كده يا بنات. عملت الفول. وطبعا المحل زي ما انتوا عارفين اللي هو بيبقى موجود عندي انا بحبه كده بجيبه كل اسبوع يا اما بعمله لو مش عندي بشتري، ولو عندي الحمد لله عليه. وحصلت الجرجيريه كده وبقى 100 فل و14. فطار ده ولا مش فطار؟ فطار والله العظيم. بطنك اكلتي فول ما هتشكرك، اكلتي لحمه وديك رومي ما هتقولك والله جدع يا ست الكل ظبطتيني النهارده. في تلك الاحوال عادي خالص. تمام. يلا بينا بقى ندخل على الحدا. انا النهارده اختصرت معاكم الفيديو كده عشان يبقى قصير. جبتي ايه يا ام ياسين؟ انا النهارده صرفت 70 جنيه في الحدا. طيب جبتي ايه؟ انا جبت نص كيلو رز. نص كيلو الرز ده ب29 جنيه. حلو يعني وحش يعني؟ هو نص نص، ولا حلو قوي ولا وحش قوي. لك تعمليه ازاي ان شاء الله في الفيديو ده عشان يطلع معاكي احلى كلام. طيب جبتي ايه كمان يا ام ياسين؟ انا جبت ب30 جنيه لحمه. اللحمه دي جبتيها منين؟ من المحل عادي. الراجل بيبيع بكام؟ اللحمه عنده كانت ب160. انا قلت له عايزه ب30. هي تقريبا اقل من ربع. انا والله يا بنات انا مش عارفه كام وزنها. لاول مره في حياتي اروح لمحل واقول له انا عايزه بده. طول عمري بقول ربع او نص او تمن، انا بحب كده. لكن اول مره اقول له انا عايزه بتول. بس هم تقريبا كده يعني تمن وحبه. زي ما انتم شايفين هم كميه صغيره بس هي منفوشه متعرفيش ليه. المهم يا ست الكل، جبت بقى نص طماطم. النص الطماطم تقريبا كانت بكام والله ما فاكره، كانت ب8 او 6 ونص مش فاكره. المهم يعني انا جبت نص. وجبت كيلو بطاطس. البطاطس دي من ام كام يا ام ياسين؟ من ام 6 ونص. البطاطس دي اللي الراجل بيبقى نقطها من البطاطس الحالية اللي هي واو يعني اللي هي نمبر 1. البطاطس اللي هي نص نص وممكن تكون تحت تحت النص كمان بس مش مهم، كل رضا من عند ربنا. انا جبتها
جبت كيلو منها زي ما انتوا شايفين، واحدة كبيرة، واحدة صغيرة، واحدة محرومة، واحدة منقورة، واحدة زي ما تيجي يعني. انا جبت الكيلو، شلت منهم اللي هم كويسين. الكويسين دول انا كنت مقررة ان انا هقليهم وهعملهم مقلية وحتة جبنة جنبيها. بس لقيت الولاد مش عايزين عشاء، فانا قلت الحمد لله على كده. المهم يعني قشرت منهم، هما كانوا بالظبط 13 واحدة، قشرت منهم 11 واحدة، والاتنين الزيادة شلتهم على جنب اساس ان انا هقليهم زي ما قلت لك. بس يا بنات قورتها كده. طبعا هي ما كانتش افضل حاجة للتقوير، في افضل من كده بكتير طبعا، بس انا طبعا حاولت يعني ايه على قد ما اقدر ان انا اقورها مظبوط ومحرمهاش والكلام ده كله، عشان بس احير الشكل للولاد وكمان ياكلوا بنفس راضية. قصة اللي انت تعملي صينية بطاطس كده عادية، وعليها الكفتة مثلا من فوق، او تعصجي اللحمة المفرومة وتحطيها كده من فوق ورز، الولاد نفسهم مش بيتقبلوا عليها. لكن لو عملتيها بالطريقة دي هتلاقي الولاد نفسها بتحبها. طبعا انا فرمت البصل عشان حاضر العصاج. هي بصلايه واحده، بصلايه لونها ابيض. البصل الابيض دلوقتي ب10 جنيه، بس انا بصراحه بجيبه يعني بالشهر، فهي دي موجوده عندي. وعملت العصاج وقليت البطاطس. احنا المفروض ان احنا نقلي البطاطس وبنعمل العصاج عادي، وبنحشي البطاطس بالعصاج، وبعد كده بنكون عاملين لها صلصه، اللي هي الصلصه الخفيفه، يعني الصلصه متسبكه ومزودينها العقد بتاعها تحلي حلوتين وتكون خفيفه تماما. هنبتدي بقى نحشي اسمها ايه البطاطس ونظبط الدنيا. طبعا الحشو اللي هو من تحت ده اللي احنا بيطلع من البطاطسايه، انا ببتدي احطه في قعر الحله او قعر الصينيه، اي حاجه يعني، او قعر الطاجن، اي حاجه انت بتحبيها. تحطي فيها القعر عشان برضو الولاد ياكلوه، يعني الولاد لما هيلاقوا الصلصه فيها بطاطس هياكلوها. تمام يا بنات. بس كده هبتدي بقى احشي واظبط الدنيا. عايزه بقى اتكلم معاكم في حاجه مش مضايقاني، عادي يعني، بس عايزه اقول لكم ان ما ينفعش انا اعمل ميزانية لحد، او ما ينفعش انا اظبط بيت حد. ليه يا ام ياسين؟ يعني في ناس كتير قوي بتطلب مني ميزانيات. انا ممكن اعمل ميزانية تكفيني انا كمان، يعني لو مثلا ميزانية ب1000 جنيه، يا ام ياسين اعملي لي ميزانية ب1000 جنيه. ممكن انا كمان باكل مثلا اللحمة المستوردة، انا جميلنا ممكن باكل الجناح، انا جميلنا عادي ممكن اقضي يوم من حر رز ومكرونة، فانا ممكن اعمل ده. فهمتيني؟ فانا هساعدكم بده، هساعدكم باللي انا بعمله لنفسي. فممكن امشي بيتي ب1000 جنيه، لكن ممكن ما اقدرش امشي بيتك انتي ب1000 جنيه. ليه؟ لان انتي مثلا ما بتحبيش اللحمه المستورده، انتي مثلا ما بتحبيش تاكلي اكل من حير رز ومكرونه، انتي مثلا ما بتحبيش تاكلي اكل ارداحي. فكل واحد وليه حياته وليه دنيته. كل واحد ما ينفعش حد يمشيه، لكن انتي تنفعي تمشي نفسك. ينفعي تروحي السوق مثلا، تلفي في السوق لحد لما تجيبي اقل سعر وتظبطي حالك. ده انا بعمله. انا ممكن انزل السوق، ممكن احط السوق مرتين تلاتة، لدرجة اللي انا زوجي والله ما برضاش ينزل معايا السوق، يقول لي اشتري طلباتك ولما تخلصي اتصلي بيا قولي لي تعالى شيل معايا، لكن غير كده لا. ليه؟ لاني انا بلف ياما، بحب الف لحد لما اشوف اقل سعر واجيب بيه. ومعنى ان اقل سعر فالحاجه بايظه، لا بالعكس والله، ساعات بتبقى اقل سعر بس الحاجه كويسه. اقل سعر ممكن فيها حاجه بايظه بسيط، فانتي بيبقى قدامك الحاجه تنقي، انتي نقي براحتك. وزي ما قلت لكم لما تنزلوا السوق انزلوا في اخر اليوم، اقسم بالله اخر اليوم خير اول اليوم نهائي. اول اليوم بتبقى الحاجه لسه صبحه، الناس لسه نشيطه، الناس لسه صاحيه، لسه الرزق في اوله. لكن اخر اليوم بتلاقي الناس عايزه تقفل، في الجو الساقع ده كمان بتبقى عايزه تقفل بسرعه وتروح، فبتحاول تقلل في السعر شويه عشان تخلص. فانا بنصحكم بالحاجات اللي انا بعملها. مش معنى كده ان انا ما بنزلش الصبح، ساعات بيجي عليا وقت بنزل الصبح، بس لو معايا امكانيه ان انا انزل بالليل ومعايا فلوس فبنزل بالليل. ايه المشكله؟ بنزل والف واجيب حاجتي واروح. الشهر ده رحت محطة مصر، على ان هي بعيدة عني، يعني انا لازم عشان اروح محطة مصر امشي ساعة يعني مواصلات ساعة عشان اجيب فراخ بأقل من السعر الطبيعي في مكاني. فيا جماعة ما ينفعش نحكم على نفسينا او نحكم على بعضينا، اسفة. فاحمد ربنا، كل واحد بيعرف يمشي بيته، كل واحد بيعرف يظبط امكانياته، كل واحد بيعرف هو عايز يعمل ايه. في ناس ممكن تمشي في الشهر ب5 6 7 آلاف جنيه اكل بس، وفي ناس تانية ممكن تمشي ب2000 جنيه اكل بس، وفي ناس
التانية اليوم بيومه وبيقولوا يا رب اليوم يعدي على خير وتبقى الدنيا ماشية، محدش من ولادي يتعب ولا يحصل له حاجة. انا بقى كأم ياسين انا مريت بكل ده، مريت بكل ده. جه عليا وقت ما كنتش كنت بستنى جوزي يجي عشان نعرف نجيب الاكل. جه عليا وقت كنت بحاول ادبر واوفر عشان اجمع ايجار الشهر بتاع البيت. جه عليا وقت بحاجات ياما قوي. فالحمد لله على كل نعمة انا فيها، والحمد لله اللي انا بيتي مستور وفيه. فالناس اللي بتقول لا انا اجي اسكن جنبك وانتي تجيبيلي وابقى اديكي حق ما جايبك، عيب. عيب اللي انتوا بتقولوه. يعني نحترم بعضينا يا جماعة، نحترم بعضينا عشان ما ينفعش نعمل كده ببعض. احنا بني ادمين المفروض بعض. كلمة طيبة، الكلمة طيبة صدقة. ربنا يهدي الجميع. يلا بينا بقى ندخل في بقية الحاجة. طبعا زي ما انتوا شفتوا عملت الحدا وعملت كمان الفطار. اللهم صل على الحبيب. ده كمان الباقي من ال100 جنيه 30 جنيه فضلوا معايا، المفروض كنت هعمل بيهم العشاء بس الولاد محبوش. فانا يا اما هشيلهم في البرطمان بتاعي اللي في المطبخ اللي بحوش فيه بقيت فلوسي، يا اما لو احتجتها تاني يوم هجيب بيها، عشان نبقى صادقين مع بعض. كده بقى الفيديو يكون خلاص. يا رب يكون عجبكم النهارده. كده حبيت ان انا افصل معاكم من تفريزات وحاجات رمضان والكلام ده كله، وبعد كده نرجع تاني ان شاء الله بالجديد. انا بحبكم كتير وبحب كل حاجه منكم، ويا ريت تكونوا حطيتوا لايك وكومنت حلو كده زيكم، ورفعتوا الفيديو. ولو عرفتوا تشيروه شيروه، يعني اعملوا كده معايا الواجب، لان صاحبتكم واختكم نفسيتها ضايعه. بس الحمد لله على اللي احنا فيه. بحبكم كتير، والسلام ختام. باي.